السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة شاسلاند. هاد النهار غادي نهضروا على واحد لو فوزي سوبربوزي دو شي فير. لو فوزي ديالنا هاد النهار سميتو فير كلاسيك ارغال كاليبر 12 شومبري 76. هاد لو فوزي كنخرجوا فيه جوج ديال لي فيرسيون، وحده اللي عندها لا باسكول اون ارغال والاخرى اللي عندها لا باسكول اون اسيي. غادي نهضروا على الارغال وغادي نفسروا شنو هو. مي تو دابور غادي نوريكم هاد لو فوزي اللي تباع بزاف في فرنسا هاد العام. دونك لاكروش اون نوايي، الخشب ديال الكركاع اون مود بيستولي. لا باسكول سيلفر فيها جوج بطات مذهبين على اليمين دو كانار دوري. من التحت داروا لنا اون بيكاس حتى هي دوري. لو نون دو فوزي فير كلاسيك. هادي اللي فيها لا باسكول اون ارغال كتكون مكتوبه غير فير كلاسيك، و لا فيرسيون كي اون اسيي كتكون مكتوبه اسيي هنا لتحت. وهنا على اليسار جوج حجيلات دوري. كما كتشوفوا هنا ما نساوش انهم يديروا هاد الشكل في مع لا ليني دو فيو باش ما تكونش ليس، ما تكونش ملسه وما تعطيناش داك البغيون فاش نبغيو نتيريو، يعني بحال ان بيجو. ما نساوش لاكلي ديال لا فوزي ما نبقاش حتى هو. كارد ديتونت حتى هو منقوش اون لازر. derrière حدا لاكلي عندنا لا سيكوريتي، لو بوطون دو سيكوريتي هي اس. دابا elle est en sécurité هكا c'est normal. elle est en mode feu. و sur le bouton de sécurité كنشوفوا بلي كاين واحد لو سيليكتور كيمكننا اننا نختاروا شكون لو كانون اللي يخرج القرطاس الاول، واش لو بروميير ولا لو دوزيام. يعني كتختار حتى لو كانون اللي بغيتي تضرب به في الاول. بالنسبه لو كانون 71 سنتيمتر éprouvé بي داسيي، يعني يمكننا نضربو به لي بي داسيي. شوك انترشونجابل في لي كانون بجوج. و لو غيدون روج احمر اون ال بي ا كيف ما نشوفو هنا ال بي ا. هاد لو غيدون ال بي ا كيكون اوضح في الايام اللي كيكون فيها الغيام ولا ما كتكونش اضاءه جيده. دونك هاد لو غيدون كيبان لنا احسن من دوك لي غيدون اللي كانوا شحال هادي قدام. بقينا نهضروا على لا باسكول كي اون ارغال. شنو هو ليرغال؟ ليرغال هو واحد الخليط من الالومنيوم والزنك اللي قدرنا نعوضوا به لاسيي او نيفو دي باسكول. يعني في وقت ما يكونوا عندنا دي باسكول اون اسيي قدرنا نختاروا واحد لي باسكول بليرغال. علاش ليرغال؟ هاد ليرغال خفيف بزاف بالنسبه لاسيي وكيخلينا نربحوا حتى ل 300 غرام في كل بندقيه. يعني في هاد لا فيرسيون ديال فير في نفس لو كاليبر ولا في نفس الايار 12 وفي نفس بيت النار وبنفس الخشب بنفس كل شيء،
غادي نربحو 300 غرام. هذه مثلا فيها 2 كيلو 700، بينما الا خدينا لا فيرسيون ديالها اون اسي غادي نلقاو فيها 3 كيلو حتى 3 كيلو 100. الفرق الوحيد اللي بيناتهم هو هذه لا باسكول ديالها اون اسي اون ارغال، والاخرى لا باسكول ديالها اون اسي. واش هاد ليرغال صحيح بحالو بحال لاسي؟ ملي سولت بزاف ديال الناس اللي هما في الدومين، اللي خدامين في الدومين دي زارموريي واللي عندهم دي ديبلوم في هادشي، كيقول لك كاين اشاعات كتقول باللي ليرغال ما يمكنلكش تضرب به الماغنوم، وما يمكنلكش تضرب به البالتراب باسكو لانه غادي يتهرس دغيا، غادي يسخى دغيا. ولكن حتى شي واحد فيهم ما جاوه حالات اللي كيقول له انا شريت هاد البندقيه مصوبه بالليرغال وطرا لي فيها مشكل. يعني باعوا البندقيات 4 سنين 5 سنين الكليان ديالهم اللي مازالين تيجيو عندهم يشريو القرطاس وكل شيء وما تشكاوش منهم. وانا شخصيا ضربت بها، صيدت بها الكنار، ضربت اكثر من 100 كارتوش، اكثر من 100 كارتوشه ضربتها بهذه، يعني بيداسي اون ماغنوم ضربت اكثر من 100. بصراحه مازال ما حسيت بوالو. في الفيتور واش تكون شي حاجه ولا لا ما عرفتش، ولكن اذا كانت شي حاجه غادي نبارطاجيوها معكم. بالنسبه لهاد البندقيه هادي، السيستم اللي فيها ماشي ميكانيك مي سيستم باغ انيرسي. شنو هو لو سيستم باغ انيرسي ولا انيرسيال؟ هاد لو سيستم كيخص باش لو كو الثاني يخرج، باش تخرج الطلقه الثانيه خاص الطلقه الاولى تنجح. شنو هي باش تنجح؟ هي ان الرصاصه تنفجر، وداك الانفجار ديال الرصاصه هو اللي غادي يولد لنا واحد لو ريكول، يعني غادي تهز البندقيه، غادي تهز وغادي عندنا واحد داخل في الميكانيزم واحد روسور صغير هو اللي غادي يرجع وكيطعم البيركوتور باش يخرج في الضربه الثانيه. يعني الا درنا مثلا 2 قرطاسات والاولى كانت فاسقه ولا ما خداماش ولا خاويه مثلا، وضربنا ضغطنا على الزناد والقرطاسه الاولى ما انفجراتش، القرطاسه الثانيه ما غاديش تخرج، يعني القرطاسه الثانيه غادي تكون هكا في الخور. كيتطرح واحد السؤال، الا انا في واحد لاكسيون دو شاس، واحد الحجله طايره، عندي 2 ديال لي كارطوش في لي كانون ديالي بجوج، الطلقه الاولى ما خرجتش مزيان ولا ما انفجراتش الرصاصه، يعني كانت فاسقه كما قلنا او خاويه. واش ما عنديش شي حل باش انني نخرج الطلقه الثانيه بسرعه، يعني باش نلحق داك الحجله اللي طايره؟ في هذه الحاله عندنا واحد الحل، فعلا كاين واحد الحل اللي هو كيف ما شفنا قبيله. عندنا هاد لو بوطون، عندنا لو سيليكتور، يعني الطلقه الاولى نورمالمون خاص يخرج الكانون اللي لتحت اللي هو رقم 1. اللي ما خرجت لناش داك الرصاصه ما انفجراتش، كيمكن لي ديريكتومون ندوز للكانون الثاني، وهنا كتطعم يدويا. هنا راك طعمتيه يدويا، وملي غادي تضرب غادي تخرج الطلقه الثانيه. يعني ماشي مشكل كبير انه الميكانيزم يكون انيرسي ولا ميكانيك، كل واحد فيهم عنده بعض العيوب ديالو. شنو ما احسن شوك يمكن لي نخدم في البنادق القديمه وبطريقه الصيد الكلاسيكيه اللي متداوله عند كل شيء، هي انه كنديرو في الكانون التحتاني لو شوك رقم 3 حيت هو الطلقه الاولى، وفي الطلقه الثانيه كنديرو لو شوك رقم 1. كاين اللي كيبغي يصيد بالطريقه ديالو، ولكن بالنسبه للمبتدئين اللي بغى
يعرف الطريقه اللي كيصيدوا بها الاغلبيه الصياده هي هذه. اللي ما كيعرفش لي شوك غادي نهضروا عليهم في واحد الحلقه من بعد. وإلا عندكم شي اسئله مرجو تخليوها في لي كومونتير باش نقدر نجاوبكم عليها في الفيديو المقبل. كنشكركم على حسن المتابعه، الى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله.